حب حقيقي أم نزوة خادعة؟ سألت نفسي كثيراً، ما هذه النزوة التي يقع فيها بعض ضعاف النفوس من الناس، رجلاً كان أو امرأة؟ فقلت لعل ما يقعون فيه ليس إلا وهماً يخيل للمرء فيه أنه سينال من الحياة لذاتها وجمالها ومتعتها وراحتها النفسية، سواء كانت راحة يتخللها شعور بالأمان والاستقرار، أو لذة جسدية يشبع فيها رغباته، أو هما معاً. فهل يكون ذلك دائماً أم أبدياً أم لحظياً عابراً؟ لا أدري، لكن بعد الاطلاع والتأمل والبحث وجدت فوارق عظيمة جوهرية ومصيرية تميز بين نزوة عابرة تمر مرور الكرام وبين حب حقيقي لا يزول وإن طال الزمان وامتد المكان. في بادئ الأمر تتجلى النزوة كأنها الحب نفسه، تشعر المحب بسعادة لا يضاهيها شيء، خاصة عند استذكار لحظات المحبوب، حين تلامس تلك الذكرى قلباً شغوفاً وتترنم على مسامعك همسات الشفاه وصدى خفقات قلب لم تسمعه بل شعرت به، فيلامس روحك قبل أن يلمس جسدك، فتتحول دنياك الفانية إلى جنة خالدة لا تريد منها مخرجاً ولا عنها بديلاً. فكيف لنا بعد كل هذا أن نفرق بين النزو العابر والحب الحقيقي؟ النزوة غالباً ما تكون وقتية، تنشأ من إعجاب عابر بجمال المحبوب أو صوته أو شخصيته أو حركاته وتصرفاته، أمر طبيعي يمر به كثير من الناس. أما الحب الحقيقي فلا سبب له ظاهر، وهذا أمر لا ينكره عاقل، فإنك تحب شخصاً رغم ما فيه من العيوب التي يراها غيرك واضحة ولكنك تراها مغفورة أو غير موجودة. تحبه رغم أن الجمال حولك أبهى، ولكنه يبقى عندك هو الجمال كله. لا تهم المسافات ولا تضعفك الفروق، بل تصبح تلك الفروق هي ذاتها ما يقربك منه أكثر. تخفي العيوب وتبقى المحاسن شاهدة. ولا تسأل عن سبب الحب فلن يجيبك أحد، ولا سعادة تشبه سعادتك حين تسمع اسمه أو تسمع صوته أو تراه في وجه طفل صغير ناداه باسم المحبوب. والبكاء يخنقك حين يخطر في بالك أن تفقده أو أن تفارقه، ولو كان ذلك مجرد نظرة صامتة مر بها خبر الحزن من قلب مكلوم أجبره الزمان على أن يظهر عكس ما يبطن، فتكون الكارثة وتبيت بأنات الحمى، لا تجد لها طبيبا ولا دواء ولا سكينة ولا موتا يريحك من حملها. فبعد كل ذلك تسأل نفسك، ما سبب هذه الآهات؟ وما سبب سقم القلب وسقوط الجسد؟ أهو حب أم عشق قاتل؟ نعم، هو الحب ذاك الذي لا يفهم ولا ينسى ولا يندمل. النزوة تذوي مع البعد وتضمحل مع خذلان التوقعات ومع أول عادة سيئة لا تروق للمحب، فيجد في ذلك مخرجاً فيختلق الأعذار ويفر من العلاقة. أما الحب الحقيقي فلا يعترف بالمسافات ولا ينهار من أجل عادة سيئة، بل يرى في كل ما يصدر عن محبوبه سبباً لمزيد من الرحمة، ويتوهم فيه العلة ليقف إلى جانبه ويرجو له الشفاء ويشتد به تمسكاً، لأنه وجد في عيوبه صدقاً وفي ضعفه إنسانية. النزوة هي شغف مؤقت، تسلية للوحدة، فراغ يملأ بكلمات قليلة وعواطف مبتذلة، لا تلبث أن تمل وتكل فتنسحب بحجج واهية وأسباب تافهة. أما الحب الحقيقي فإنه يصنع من الكلمة جملة، ومن الجملة حكاية، ومن الحكاية كتاباً لا تنتهي فصوله. لا يقاس الوقت فيه بالدقائق ولا بالساعات، بل تبدو الساعات ثوانياً في حضرته، والمحادثات الطويلة أمنيات لا تنتهي. فإذا انتهى الكلام تبدأ المرحلة الثانية، إعادة كل ما قيل في النفس، استرجاع الصور وإحياء الهمسات واستعادة الخفقات. وفي نهاية المطاف يبدأ المحب بالشوق إلى محبوبه قبل أن يغادر الحديث، فيبقى القلب يقظاً والعقل حالماً والعين ترى ما وراء الغياب والروح تتمنى اللقاء ولو في الحلم. ولهذا ترى الحب يبقى رغم السنين ورغم الفرقة والبعد والفراق، لا يضعف ولا يبلى، بل يشتد رسوخاً ومتانة. فليحذر كل من يقع في النزوة المرضية، فهي إهدار للوقت وضياع للنفس
وخسران في الدنيا والدين، تباعدك عن نفسك، عن أسرتك، عن ربك، عن روحك. فراجع نفسك وامسك بيد من تحب من حلالك، وأصلح ما لديك، فما عندك من الحياة والزوجة خير من وهم يجرك إلى الهاوية. ومن وقع في حب حقيقي طاهر فليتشبث به، فإنه أقرب ما يكون إلى النقاء والصفاء، ومع الثقة والصدق يصبح أهلاً للبقاء. ومن الله دعائي له بالإعانة والصبر على ما ابتلي به، لعله يكون قريباً من الشفاء وقريباً من النعيم الأبدي، حيث يسكن القلب فلا يرتحل.